هو مين الراجل دوت اللي ظهر في يوم وليله والدنيا اتقلبت وبقى كله يتكلم عنه؟ بقيت تفتح كده الابلكيشن الازرق تشوفه قدام عينك كده، تحس ان قلبك كده بيتنفض من مكانه، تحس ان انت مش مرتاح، تحس ان في شخص قدام منك عامل عمليه تجميل او حاطط كونسيلر، او مش عايز اقول يعني كلام ما ينفعش يتقال. ما علينا. الراجل ده المفروض ان هو اسمه صلاح الدين التيجاني، راجل المفروض ان هو عنده تقريبا حته في امبابه كده عاملها زاويه، او ناس بتقول ان هو عامل زاويه كده اسمها الزاويه التيجانيه، ودي طبعا المفروض ان هو ولي من اولياء الله بقى، والكلام اللي هو طبعا بيتقال دوت. فاكر انت احمال المغازي والحاجات ديت اللي هو عم مش عارف ايه، جد الله طالع من اولياء الله الصالحين، هو نفس الكلام دوت. وتقريبا اغلب المشاهير يعني المشاهير والفنانين متابعينه، وفي ناس من الكتاب وناس من الصحافه وناس من الاعلام متابعينه وبيحبوه، لدرجه ان هم كاتبين له كومنتات انا لما قريتها الصراحه اشعرت يعني يا سيدنا يا تاج راسنا يا مدد ومدد وحاجات غريبه كده من الناس المفروض ان هم مثقفه بتعرض رسائل للناس عشان خاطر المفروض ان الرسائل دي بتبقى يعني بيعملوا بيها او بنصايح، لان طبعا المفروض احنا عارفين الفن رساله. ما علينا، مش ده موضوعنا. نيجي بقى للموضوع الاهم. الراجل ده المفروض ان في بنت اسمها خديجه بتقول وهي طفله كانت تعرف الراجل دوت، والراجل ده كان بيتردد عليهم كتير، وكان يعرف عيلتها واقاربها، وناس كتير كانت من اقاربها وعيلتها بتحترم الراجل ده وبتعظمه وبتوقره، لدرجه ان هم استغفر الله العظيم يا رب كانوا يعبدوه، واي حاجه يقولها حاضر ونعم وسمعا وطاعا يا مولاي. المهم طبعا البنت طلعت وفجرت مفاجاه وقالت ان هو بسببه هو كانت بتعاني كل الفتره دي، وكانت دايما بتتعالج بسبب النفسيه او الصدمه اللي هي يعني سببها لها. ازاي ان هي مثلا شافت شخص المفروض ان اهلها وعيلتها كلها بتقول ده شخص محترم وشخص شيخ والمفروض ان هو من اولياء الله الصالحين، راجل كان بيتحرش بيها، راجل كان بيحط ايده على جسمها في حتت مش كويسه، راجل المفروض ان هو يعني زي ما تقول كده قال الله وقال الرسول، بس هو مش كده خالص. المهم طبعا بتقول ان هو بسببه حصل لها صدمه، او يعني صدمات مش صدمه واحده، وكان عايز يجوزها لابنه، وكان بيكلمها وبيراسلها وبيبعت لها صور مش كويسه. وطبعا هو بعد طبعا ما الكلام الكتير ده اتقال هو طلع فجر مفاجاه. بس قبل ما افجر لكم المفاجاه اللي هو قالها دي، اللي هي نهوض بيت دينه والمفروض ان هو يتم حبسه، المفروض ان والدتها اللي هي الداعم القوي اللي هي المفروض تبقى سند وظهر ليها، طلعت وقالت ان بنتي فعلا مريضه نفسيا، والكلام ده كله كذب، وان الكلام ده ما حصلش. لكن ابوها واخوها طلعوا شهدوا في صفها وقالوا ان هي فعلا عندها حق، ان الراجل ده مش كويس وشخص مش يعني مش زي ما انتم فاهمين ان هو شخص محترم، ولا لا شخص سيء. المهم طبعا طلعت الام قالت انها بنتها مريضه نفسيا، لكن هو طلع النهارده فجر مفاجاه وقال فعلا الكلام ده حصل، واتبعتت الرسائل دي من عندي، بس انا عندي صفحات كتير والادمن بتوعي كتير ماسكين الصفحات بتاعتي، فممكن يكون حد من الادمن دي بعتها. طب حضرتك كنت فين لما الادمن بيبعت الكلام ده؟ المفروض انت راجل والناس كلها بتحترمك وبتوقرك وبتعظمك، ازاي تبعت لطفله او لبنت عموما صور شبه دي؟ وبعدين على ايام ما كنا احنا لسه صغيرين في 2007 و2006، كنت انت مين عشان خاطر تعمل صفحات عشان تبقى ادمن؟ تمام؟ فالحاجات دي بتدينك اكتر ان انت يعني كده حضرتك يعني انا اسف يعني بتكذب. المهم طبعا المفروض ان طبعا النيابه اللي هتحقق في الواقعه دي والكلام ده كله. الكلام بقى اللي عايز اوجهه بس، او الرسائل اللي عايز اوجهها للبيوت او للاطفال عموما، امانه عليكم خلي بالكم من اطفالكم، علموهم دينهم كويس، ما تخليهمش يجروا ورا اي حاجه بتتقال وخلاص، ما تخليهمش يسمعوا كلام المفروض ان هم يعني ما يتسمعش. لان انا الصراحه بقيت بشوف فيديوهات كتير اللي هو استغفر الله انا ربكم الاعلى، انا مش عارف ايه، حاجات كتير. وطبعا مع الايام دي اللي جاي اصعب، لان احنا بقينا بنشوف حاجات كتير من ضمنهم حاجه زي ديت. انا الصراحه لما شفتها اتصدمت، يعني ايه صفحات معموله اغاني قران؟ انتوا متخيلين اغاني قران؟ انا اتصدمت، انا فعلا والله جسمي اشعر ازاي الدين بتاع ربنا بقيتوا بتعملوه لعبه، بقيتوا بتعملوه فيه حاجات زي كده، واغاني راب وحاجات. ايه يا جماعه في ايه؟ في ايه بجد والله؟ هو انتوا بتتبعوا دين جديد واحنا لا؟ والمشاهير المحترمه المفروض المثقفه الواعيه اللي داخله بتعلق لشخص شبه ده، انتوا وعيكم فين وثقافتكم فين؟ مش عارف اقول ايه الصراحه، غير بس يعني انت مش محتاج ان انت يعني تروح لحد بيقول عليه ولي عشان خاطر انت تتقرب لربنا. انت ربنا بيقول لك في كتابه ادعوني استجب لكم، صلي، اتوضى كده وصلي وادعيه لما تكون محتاج ادعيه،
ربنا هيستجيب. مش لازم تروح لحد مثلا، ما فكرناش بمسلسل المداح لما كان يا سيدنا احنا واقعين في مشكله لازم تحلها لنا. لا، طب وربنا؟ انت فين؟ دينك فين؟ ايمانك فين؟ طول ما انت ايمانك مهزوز وضعيف كده عمرك ما هتعمل حاجه، عمر ربنا ما يرضى عنك. انت بتقع في اكبر المشاكل واصعب يعني المصايب، يعني سوري، وبتقع في حاجات كتير وحاجات صعبه ممكن ما تخرجش منها، بس لما بتدعي ربنا ربنا بيخرجك منها. انت بتبقى ماشي الصبح بتقول توكلت عليك يا رب، مش توكلت على العبد. انت لو توكلت على العبد عمرك ما هتلاقي تاكل ولا تشرب. فطول عمرك كده اعترف واعرف ان دينك يعني ليك رب، مش محتاج انت زاويه تيجانيه ولا محتاج انت تروح لواحد عشان تقول له النبي اشفيني. ولا هو الدكتور دوت بيعالجك، بس اراده ربنا فوق كل شيء. ربنا زي ما جاب الداء جاب الدواء. فالدكتور دوت لو ما كانش مثقف ومتعلم وعارف هو بيعمل ايه، طبعا يعني باراده ربنا، فانت مش هتشفى. فاهم قصدي؟ فهي كل القصه ان انت معلش ما تسمعش لاي حد وخلاص، مش ترمي دماغك لاي حد يقول لك كلمتين وتصدقهم. انا والله حرفيا انا ما كنتش هعرف حاجه عن الراجل ده لحد ما دخلت وقريت، وفعلا بجد يعني انا صعقت من الكلام اللي انا قريته، وصعقت اكتر من الكومنتات اللي من ناس مثقفه زي الاستاذه نشوى مصطفى واستاذ علاء مرسي، كاتب عبد الرحيم مش عارف مين، استاذ سمير الخشاب المفروض بيقولوا ان هو اللي كان شاهد على جوازها ما بينها وما بين استاذ احمد سعد. في ايه يا جماعه بجد؟ في ايه؟ في ايه والله بجد؟ يعني انت ما قدامكش غير حاجه واحده بس، احاديث الرسول صلى الله عليه وسلم والقران بتاع ربنا. مفيش حاجه ثالثه. مفيش انت تروح مثلا يقول لك، يعني انا سمعت فيديو ليه وهو بيقول لك ايه، ان انت لو رحت وانت داخل يعني عشان خاطر تبص للشيخ بتاعك كده وانت جعان، انت لو بصيت للشيخ بتاعك هتشبع. ليه يا عم؟ وانت مين؟ وانت الاكل والشرب والهوا؟ يا جماعه في ايه بجد؟ هو احنا داخلين على ايه؟ داخلين على ايه بجد؟ والراجل ده ظهر ازاي في يوم وليله؟ والراجل ده ازاي الازهر سايبينه على الارض؟ ازاي واحد شبه دوت موجود في مصر اللي هي المفروض يعني ارض الحضاره وارض الدين، وهي اللي بتعلم العالم كله الثقافه والدين والتاريخ وكل حاجه، يبقى احنا كده سايبين شخص شبه ده ازاي؟ انا مش عارف. انا ممكن الفيديو ده يتحظر، انا ما عنديش مشكله، بس انا وصلت الرساله اللي عايز اوصلها، ان انت ما قدامكش غير حل واحد بس، ربنا. يوم ما تلجأ ما تلجأش غير لربنا، ولا زاويه تيجانيه، ولا تقول لي شيعيه، ولا صوفيه. مفيش الكلام ده كله. مفيش بقى اللي هو مش عارف يا سيدي مش عارف مين وسيدي مين وسيدي مين وسيدي مين، ربنا مفيش غيره. سلام، وخلي بالكم من اطفالكم عشان اللي جاي صعب قوي ولسه ما جاش زيه.